السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمة. كما راكم تشوفوا دائما مع طلبية الزبائن، راح ندير لكم دوكا فيديو على الطلبيات اللي راح تخرج في الحين. يعني هذو مواليها راهم مقلقين ومزروبين، راح نشارجيهم. تسمى راك تعرفوا العقلية، ندير لكم فيديو قبل ما تلحق السلعة تاعكم. نبداوكم بالطلبية هذه تاع ولاية الشلف، هذو تخاوتنا من ولاية الشلف. دوموندونا في الموديل بلوزة 7 places spécial، يعني مدايرين 3 places و 2 places 2 places كيما راكم تشوفوا فيهم. هذه الطلبيه تاع ولاية الشلف. عندهم ثاني les canapés تاعهم في البيج ثاني راهم واجدين كيما راكم تشوفوا. رانا في عملية تحضير الشحن على المباشر. وعندنا الطلبيه هذه تاع ولاية ميلا، تاع خونا من ولاية ميلا. دوموندانا ثاني في الموديل شيستر 7 places في رجل hêtre كيما راكم تشوفوا، ال beige foncé في رجل hêtre. الخدمة و la finition والاتقان تاعو ما شاء الله. هذه خدمتنا، نخدموا غير سلعه اصلية وسلعه ذات جوده عالية وبسعر جد معقول. يعني الصالون كيما هذا مدير 12 مليون و700 برجل inox، اما برجل hêtre كيما راكم تشوفوا فيه 12 مليون و200. حبيت نقول لكم باللي عندنا طلبيات كبيرة دوك توجد العشية. يعني هذا الفيديو اللي درتو خصيصا للناس هذو اللي احنا نشحنوا لهم طلبيات تاعهم. وانتظروني بعد قليل، عندي طلبيات كبيرة راح توجد، طلبيات على الاقل واحد 6 موديلات ولا 7. المهم هما طلبيات تاع الناس، انتظروني عن قريب والسلام عليكم ورحمة الله.